اخر ليلة صعبة مريت بيها من توفى جبار رشيد. يعني ما حد يعرف هذا الانسان ايش قد نقي، وهذه اصعب يعني اصعب ليلة بهذه الفترة نمتها انا، او لو ما نمتها اصلا. لهالدرجة تاثرتي؟ اي والله، لانه كلش احبه، الله يرحمه. منين نجيب مثلك حتى ننساك؟ ومنو مثلك يعوضك لو خسرنا؟ الشبه كل 40 حكاية تنقال، وإذا واحد يصح كان انتظرنا. تعال الجرح جن وما رضى يهيد، وحكينا وياه ما ينفع عذرنا، ويشق روحه على طوله وينكت جروحه، وقضينا خيوطنا وملت أبرنا. ايش وقت يندق علينا ويضحك الباب ويترس بيتنا وصوتك يسرنا، وترد انت ويجن الراحة وياك وتجيبه وياك يا الماخذ. والله. ये इश्क की तलाश है फना।